اللي لفتني أنه غالبية الأطفال الذين ماتوا أقل من 4 سنوات، هل يجوز إعطاء دواء سعال للأطفال دون ال4 سنوات طبيا؟ أقل من 4 سنوات ده غير مصرح به من منظمة الصحة والدواء الأمريكية، ويمكن استخدام فيه بدائل أخرى لتهدئة السعال بالنسبة مش عشبية، بس في بدائل منها استخدام عسل النحل على سبيل المثال، بس بشرط أن يكون الطفل أكبر من عمر سنة. في برضو من الحاجات اللي بتستخدم في البيوت حاجة اسمها كول ميست هيوميديفاير، والهيوميديفاير هو بيطلع بخار ميه بيقلل من اعراض السعال عند الطفل بدون استخدام اي ادويه. وبنستخدم النوع اللي هو الكول ميست مش الورم ميست، لان الورم ميست ممكن يزود من اعراض الاحتقان عند الاطفال.